أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا مهما تأتنا به من آية لتسحرنا بها فما نحن لك بمؤمنين. فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين. واو زبر وا، قاف ألف زبر قا، لام واو পেশ লু، ميم ها زبر مه، ميم ألف زبر ما. وقالوا مهما، تا همزة زبر تا، تا زر تي، نون ألف زبر نا، با زر بي، ها خرا زر هي، تأتنا به. وقالوا مهما تأتنا به، وقالوا مهما تأتنا به. ميم نون زر مين، همزة خرا زبر آ، ইয়া জবর ইয়া, তা লাম দুই জেরে তিল, মিন আয়াতিল, লাম জল্লি, তা সিন জবর তাস, হা জবর হা, র জবর র, নুন আলিফ জবর না, বা জেরি বি, হা খাড়া জেরি হি, মিন আয়াতিল লিতাসহারানা বিহি, মিন আয়াতিল লিতাসহারানা বিহি, ফা জবর ফা, মিম আলিফ জবর মা, নুন হা জবর নাহ, নুন পেশ নু, فما نحن، لام زبر لا، كاف زبر كا، با زر بي، ميم همزة پیش مو، ميم زر مي، نون يا زني، نون زبرنا، فما نحن لك بمؤمنين، فما نحن لك بمؤمنين. وقالوا مهما تأتنا به من آية لتسحرنا بها فما نحن لك بمؤمنين. فا زبر فا، همزة را زبر ار، سين لام زبر سال، نون ألف زبر نا، فأرسلنا، عين زبر ع، لام يا زبر لاي، ها زره، ميم طا پیش مط، طا پیش طو، فا ألف زبر فا، نون زبر نا، عليهم الطوفان، فأرسلنا عليهم الطوفان. واو لام زبر وال، جيم زبر جا، را ألف زبر را، دال زبر دا، والجراد، واو لام زبر وال، قاف ميم پیش قم، ميم زبر ما، لام زبر لا، والقمل، والجراد والقمل، والجراد والقمل. واو ضاد زبر وض، ضاد زبر ضا، فا ألف زبر فا، دال زر دي، عين زبر ع، والضفادع. واو دال زبر ود، دال زبر دا، ميم زبر ما، والدم، همزة خلا زبر آ، يا خلا زبر يا، تاميم دو زر تيم. والضفادع والدم آيات، والضفادع والدم آيات، ميم بشمو، فا صاد زبر فاس، صاد زبر صا، لام خلا زبر لا، تا دو زر تي، مفصلات، فا سين زبر فاس، تا كاف زبر تاك، با زبر با، راو پیش بو، فاستكبروا، مفصلات فاستكبروا. واو زبر وا، كاف ألف زبر كا، نون واو پیش نو، وكانوا، قاف زبر قو، ميم ميم دي زبر مام، ميم جيم پیش موج، را زر ري، ميم يا زر مي، نون زبر نا، وكانوا قوما مجرمين. فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين. فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين.